وليدي وين هازني؟ مغمض لي عينيا يا وليدي، وين هازني؟ انا قريب نوصل يا امي، هاز باش نفاجئك. باش تفاجئني؟ المفاجاة اللي فاجأتني بها في حياتك اللي كونك بطلت البول، ما عادش بول على روحك. لا امي كي كنت صغير هذيك، ما تو كبرت هزك انا وصلنا. باش تجي مفاجاة معاك. ويا هزي راسك ابقي كيكة ما تعملي شيء، شوفي قوة المفاجاة اللي باش نفاجئها لك، اخزري هكا ترى. جايبني الرحبه انا بقرا عندك، جايبني للرحبه يا امي. ما هو خدمت قررت باش ناخذ لك انا علوش العيد يا امي، تضربي فيا يا امي. كبر ولا بفلوس؟ اي انا باش نشريك. اسمي خدامه اسمي بري هاكا رحبه كاملة كلها علاش، اختاري العلوش اللي تحبي عليه، وانا راني لنا تنستناك خاطر تعرفيني تعب ولا نروح نعمل غمضه مكتبتي في ساعة ونرجع. هاي اختاري العلوش اللي تحبي عليه روح. هاي انا هذه تبتة نمشي نعمل غمضه في ساعة ونرجع. امي نسيتها في الرحبه. امي يا وليدي وين خليتني في الرحبه؟ سمش ركبت لي راسي والحلوش شديته وينك؟ جيب الفلوس ويجا. يعني جاي يا امي هزني، وصلت للدار بقاضي. هاي اخترتي العلوش؟ اخترته هاي جيب الفلوس، سمش ركبت لي راسي في الرحبه. هاي يعني جاي يا امي، هاي لحظة نكون بحذاك. هاي لحظة، هاي باهي، هاي يعني جاي. هاي يا ربي ان شاء الله ما تكونش اختارت علوش غالي يا ربي. يا عمي يعني لما ايجي يعني لقيت علوش، انا اخترت كبش يا وليدي يهبل. يا مش ملي هذا، مش علوش يا مش عليه وليدي. نحب نعيد، ما قلت لي باش نعمل لك مفاجاة هذه نحبها. شنو هي هذا الكل يا رحله في عينيا وليدي؟ معناها سيبتي علالش الرحبه الكل صغار ومشيتي العلوش مولا الرحمة مربوط في الكاميونه جبتي هذا يا مختاري علوش صغير. لا حلا في عينيا ذا الكبش نحب نعيد عليه. عايش وليدي. قد خويا بالله العلوش هذا؟ 1.5 مليون خويا ذا. قداها؟ 1.5 مليون. عليه يداوي من الكورونا صاحبي؟ يا امي اختاري علوش اخر 1.5 مليون. يا شاب وليدي نحب هذا يداوي على الكورونا، هاني سمعتك تتحدث نحب هذا احنا في قداه قلت لي خويا؟ قلت لك 1.5 مليون هذا. شو كيفاش ما يحشمش عاود زيد متعنطس على العباد يبيع في العلوش 1.5 مليون. يا امي شوفي علوش. نحب هذا حلا في عينيا هذا، نحب الكبش هذا. تقبل معلم كمبيالاته؟ حبب عندك الحق ما تعرفيش كمبيالات تاعنا نحن الزواوله مش نتاعكم انتوما. يا امي اختاري علوش يا اخي، شنو نعطيه 1.5 مليون؟ هذا لا حلا في عينيا ذا. باش ندفع ولا كيفاه؟ باش ندفع هذا حلا في عينيا هكا باش ندفع. باهي يا امي انا نجيب فلوس. خويا التليفون خليه عندك، وهذه محرمة امي، نوصل فيسع نجيب لك الفلوس ونجي. روح بيه الكبش. يروح بيه؟ شبيك تفهم في smartphone زاده؟ ايه طوروا مالا شنو. والله خويا ينجح هو ذا، يعمل زوز برا هز. مبروك عليك. مبروك عليك ربي يخليك. هاي روحي روح سلامة يا ربي حنك. هذه باز امي تطلب، هذه باز امي. امي اي تاني الخبز اني خذيت استنيت غدوه العيد عرفت، اي من عز كوشة استنيت نخرج الخبز. اني في الحوم انا قريب نوصل للدار، تهني في الخبز ما تخميش، اني قريب نوصل. عمي نشري لك. لا نشري لك glace هكاكا لقيتو الهمي انا باش ناخذ لك ليك انت glace. هاي واحدة باجيت هذيا للعيد خير لك من ال glace. هاي انطلق. قال له عمي خذ لي glace. عيادي وسنين دايما دايما الافراح والديمومه. تا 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 تا. السلام عليكم. شبيك خويا فاش تعمل؟ طلع في العلوش. شبيه ما حبش يطلع لك؟ ما حبش يطلع. ايه تنعاون خويا، ما يدي العلالش راهو لازمو فن باش تتفاهم معاهم، يجي لنا خويا. ايه انا مسكين، شو انا كيفاش تبعني تفرج. ايه اي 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 وحدك يا لا هاي. ايه شو تبعني؟ رامي برا عليك خدم انت تسكر انا الباب برا مستانس بيهم العلالش. شو كيرو محليه والله رامي ما فما حتى وش. الله عيدك مبروك خويا، سنين دايما خويا يحييك الامثال وربي يعمل خير خويا محليه. في حاجة سيس روحك خويا، شو محليه رامي العلوش. عيادي وسنين دايما. السلام عليكم خويا، بالسلامة عايشك. بالسلامة اعمل الخير في العواشر وتلقاه. سيس روحك. تفرج يا ربي، ربي يحل في بينك البيبان، في وجهك البيبان كي تعمل خير. تفرج باب الدار محلول، يا ربي ما انت كريم. يا حليلي حرموني في العيد يا ربي، حرموني يا ربي، حرموني من الحيمه في العيد. ولاد الحرام هزوهم شو يا ربي، ايش عملت في العيد يا ربي؟ يا وليدي هزوني، يا وليدي هزوني، يا وليدي هزوني العلوش، العلوش ما لقيتوش، هزوني العلوش ما فماش. انا بيديا هذه يومي كانت تتقص قبل ما تطلعوا، طلعتوا. شو عملت بيديك انت؟ المشكلة يومي انا بهيم، المشكلة العلوش عرفني وانا ما عرفتوش. لوينو العلوش؟ طلعته في الكرهبة وقلت لهم عيدكم مبروك. انت طلعته سارة؟ خليتني اتاكل. شو؟ سيدنا ابراهيم كي جاي يعيد على ولده ربي سبحانه هبط له كبش، وانت شكون باش يفكك مني؟ شكون؟ شكون باش يفكك مني انت؟ شكون؟ شنو؟ 70 راني في خبال، ملي قلت لي مش باش تعيط عرفت العلوش باش يربي في راسي يعني. شنو فهمت؟ ماشي. وين ماشي انت؟ لا كمل ادخل غادي، وين ماشي؟ ماشي للرحبه باش ناخذ علوش يعمل 66 كيلو. برا سيدي خويا راني ماشي نخطب روحي ونجي. ما تخلينيش لحمه فيه العيد، برا ماك تعرف داوي انا كان في اللحم وفي العيد. ما قاعدة هنا انت، ما قاعدة هنا، اش رايك حرفه؟ ادخل داخل، ادخل داخل برا فرج، برا عايش خاي. وجرونون الطاحة يا جزار يا عمار، اذبحوا بالراحة الكبش يدور، الكبش يدور، وجرونون الطاحة يا جزار يا عمار، اذبحوا بالراحة الكبش يدور، الكبش يدور، وجرونون الطاحة يا جزار يا عمار، اذبحوا بالراحة. اي مروح بالكدا وليدي، مروح ولا كان مش راني مروح يا قريب يشعل. ولا وليدي كان مش خالك فرج زاد شرينا العلوش، راهي رستنا سناك كاكا يا وليدي. في كل عام يشري لنا هوا يا غير اخي سناك عملنا على رواحنا، اخي هوا تسرق لنا رصت له. الله غالب يا وليدي. يجي كمل بالله قص لي خلينا نمشي نعيد على محبوبه نسيتها تو تغيب. باهي يا باهي، قصهم جويدين عايش ولدي باش نحطهم نشوع ما يا وليدي. شوف بس تشوي كان الشحم باش هاك يخرج دخان باش الجيران كي يغزروا زعما انا نشوف في برشا لحم. ماتي قصي شوية هبره يا فرش اش تقص. المرأة حبي عيدك مبروك، كل عام وانت حيه بمثاله. اش نعمل انا؟ ذبحت شنيا التوا لا ذبحتوا انتوما؟ خسارة العلوش اللي بابا من قبيلة علوشكم. هاي نجينا نذبح لكم انا حبي. من وقتاش نذبح؟ هي هي. يلا انا نذبح تجينا نذبح لكم حبي يا شوي اخر. وعمي جاك نعرسوا العلوش نذبحوه في دار، انت تشوفي ذبيحتي. امي جات، امي جات. يعيشك يعيشك، هو معاك كاكر معاك. هاي باش تعيد عليك خالتك محبوبة. شد عيد على خالتك محبوبة، شد عيد على خالتك محبوبة. لا خالتي محبوبة، كل عام وانت حية بخير. شنو احوال عم الناجي؟ ربي شنو احوال الصغيرات؟ كل نحبك برشا والله. قبيلة باش نطلبك غير امي سبقتني. ربي يخليك يا خالتي محبوبة وينورك. عايشك. ما عادش تعطيني عيد على حد، ما عادش تعطيني عيد على حد. نجيك عزيزتي نجيك بسلامة. ايش عملت انت تو؟ الحيمه يا الحيمه. هذا كل جاب وليد. شبيكي؟ شنو اللحم هذا كله؟ شنو اللحم باش نشويه يا؟ اي باش تشوي هذا كل على الدزه دي ما يشدنيش حتى جمعه. شنو يا امي؟ اخي نعام عم ناكلوهم كان من عام لعام خلينا نشوي نتفرج. لا وربي يشدني 3 شهور. هذا نتاع باباك. ماهمش نتاع بابا، هذا نتاع العلوش. لا نتاع باباك سايبه هنا. نتاع العلوش. شنو نتاع العلوش؟ يا اخي كان بابا انا شنو يعطيني نشوي؟ شو الراس مع خالك فرش تحرك. ليه يعطيني ناكلهم انا؟ علاش بابا ناكلهم انا؟ ما تاكلهمش هذوما نتاع باباك، يحبهم يقووا. تحرك. حتى نحب نقوى انا، حتى نحب نقوى يا. تحرك. يا اخي كده صورة كارتي. تاكلهم انا، بابا يعمل لي حكاية. ياكلهم كان باباك هذوما. ما عجبكش زاده. خالي يا خالي. تحبش نعاونك؟ انت تعاوني كي تبعدني غاطي. علاش؟ بيع يا خالي، اعطيني نكسر العلوش. عودي سايب العلوش يا اسمه الحج، وين باش كسر وين كسر الكرايم؟ يا خالي هاي منعت السعودية الحج، هات خلينا نكسروا تو. عودي سايب الزقيته. يا خالي مش نكسر الزقيته، ليه نكسر العلوش؟ العلوش والله ما عاد تحشم. ليه ليش بيك يا خالي؟ يص جيم يص ثاني باش نمشي يا خالي، هاني ماشي يص يا خالي.